نتكلم كل الناس كلها بسرعه. الصور دي كويسه ولا الساده المصورين اتفضلوا. الساده المصورين اتفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. معالي الفريق مهاب مميش رئيس هيئة قناة السويس، رئيس المجلس التنفيذي لمشروع مصر القومي للتنمية بمنطقة قناة السويس، سعادة السيد بيتر هنشليف سكرتير عام غرفة الملاحة الدولية، السادة أعضاء الوفد الكريم الممثل لغرفة الملاحة الدولية والذي يضم انترناشونال جروب، لويدز ريجستر، بولتيك اكسشينج، جابان، انترتانكو ومصر، السادة أعضاء مجلس إدارة هيئة قناة السويس، السادة الصحفيين والإعلاميين وممثلي وكالات الأنباء والفضائيات العالمية الذين يشرفوننا بالحضور اليوم. أهلا ومرحبا بحضراتكم في هيئة قناة السويس، ونحن نشهد معا حصاد عام كامل من العرق والجهد المتصل. لقد واصل أبناء هيئة قناة السويس وأبناء هذا الشعب العظيم باني الحضارات والمجد على مر التاريخ، واصلوا العمل ليل نهار لتحقيق الحلم بإنشاء قناة السويس الجديدة. والآن آن لنا أن نفخر بهذا الإنجاز ونقدمه هدية للعالم أجمع. واليوم يشرف هيئة قناة السويس بالحضور وفد رفيع المستوى من أعلى هيئة ملاحية عالمية، وهي غرفة الملاحة الدولية برئاسة السيد بيتر هنشليف سكرتير عام غرفة الملاحة الدولية، ليشهدوا بأنفسهم على عظمة هذا الإنجاز بعد أن أبحروا في قناة السويس الجديدة. والآن يتفضل معالي الفريق مؤتمر مميش رئيس هيئة قناة السويس بإلقاء كلمته بهذه المناسبة الهامة. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نرحب بالإخوة الضيوف في بلدهم الثاني مصر، وبنشكرهم على الزيارة، ونرحب بالإخوة الصحفيين من جميع الجهات سواء العالمية أو المحلية في قناة السويس. نحتفل جميعا بانتهاء حفر قناة السويس الجديدة لخدمة الملاحة العالمية. قناة السويس على مدى التاريخ هي رمز للإرادة المصرية. قناة السويس حفرت لما كان تعداد مصر 4.5 مليون نسمة. شارك في الحفر على مدى ال10 سنوات 1859 ل 1869 مليون نسمة من أصل 4.5 مليون نسمة. استشهد منهم 120,000 شهيد. حفروا قناة السويس بأظافرهم وسواعدهم وبدمهم ودموعهم ليصنعوا شريانا للحياة ليس لمصر وحدها ولكن للعالم أجمع. هم دول المصريين. وفي تواصل للأجيال. نحن الجيل الحالي من أبناء مصر حفرنا قناة السويس الجديدة لخدمة العالم في وقت قياسي في مدة عام. قناة إجمالي المشروع 72 كيلو متر، منهم 35 كيلو متر حفر جاف
و37 كيلو متر أعمال تكريك في المياه. كانت ملحمة تلاقى فيها السواعد المصرية والخبرات الأجنبية في التكريك في سباق مع الزمن بصنع التاريخ. وبحمد الله نجحنا وبدرجة امتياز. وقد تم تنفيذ تجربة يوم السبت الماضي باستخدام 3 سفن من السفن كبيرة الحجم وذات الغطس الكبير، وتم الإبحار في قناة السويس الجديدة بسلامة وأمن لإثبات أن القناة آمنة ملاحيا لإبحار جميع السفن بعد تجهيز القناة بجميع العلامات الملاحية والخرائط البحرية وقواعد الملاحة البحرية داخل القناة ونظم الملاحة الإلكترونية وتدريب المرشدين في مركز التدريب بالمحاكاة بمبنى المحاكاة. العمل والحمد لله متكامل، ونعلن أن قناة السويس الجديدة آمنة ملاحيا لإبحار جميع أنواع السفن وتحت مسؤولية هيئة قناة السويس. احنا بنشكر جميع العاملين في حفر قناة السويس الجديدة، سواء من القوات المسلحة المصرية الباسلة، من الهيئة الهندسية للقوات المسلحة، أو العاملين المدنيين، أو العاملين بالكرقات. الكل كان جسد واحد وعنده هدف واحد، وفعلا كلنا كنا في مركب واحدة للوصول إلى مصر ببر الأمان. كان العبور التجربة في يوم السبت كان عبور بأمة، عبور للنجاح من الظلام إلى النور، والحمد لله. بالمناسبة دي هنوجه شكر جزيل للرئيس عبد الفتاح السيسي صاحب القرار ومتخذ القرار الوطني، ونقول له ان احنا كنا على الوعد والعهد ونفذنا الوعد والعهد ونهينا العمل في الموعد المحدد وقبل الموعد المحدد. ونشكر الشعب المصري الأصيل الذي دعمنا والذي مول حفر قناة السويس الجديدة، ونقول له ان كان هناك أسد في ظهرنا واحنا ان شاء الله يكون الحفر على أعلى مستوى، واحنا بنستعد على أكمل وجه. وأعتقد إن شاء الله هتشوفوا حاجة تشرف مصر أثناء الاحتفال. أكرر شكري وتقديري لكل من زارنا النهارده في قناة السويس، وأخص بالشكر طبعا مجموعة المنظمة اللي وصلت النهارده وشافت برزنتيشن عن المشروع، سواء حفر قناة السويس الجديدة أو مشروع التنمية، وأبحرت في قناة السويس الجديدة عشان تشوف بعينها الواقع المصري والجدارة المصرية والبطولة المصرية التي تمت في خلال عام، عشان نخش جميعا إن شاء الله كل من عمل في هذا المشروع مشروع جينيس بإذن الله تعالى. أقرر تقديري واحترامي لكل من موجود في هذه القاعة، وندعو جميعا لمصر بالتقدم والازدهار. إنني أدعو مستر بيتر لإلقاء كلمة، فلو سمحت يتفضل. بيتر رئيس سكرتير عام لغرفة قناة دولي. Good afternoon, everybody. I'd like to thank Admiral Mamish, the Chairman of the Suez Canal Authority. I'd like to thank the
ladies and gentlemen of the Suez Canal Authority we've had the opportunity of speaking to today, there's nothing like having first-hand sight of a structure such as this. It's been a very important visit for us. We've had the opportunity to have a look at the new canal, as well as reminding ourselves what the old canal looked like. Excuse me. Can be requested to speak to give a chance for the translator. Okay. I've been asked to slow down for the translator, but I'm going to be very brief anyway. So I have thanked the Suez Canal Authority for their hospitality and the opportunity to see this. I think the impression that we're taking away is that this is a huge undertaking on a world scale. It has been completed in a time which is frankly astonishing, and it is very pleasing to see the preparations that are in place for the grand opening on the 6th of August, which we're very much looking forward to watching. More than that, I think what I take away from the meeting we've had today is that discussion. And I particularly welcome your invitation to continue that dialogue into the future. That is very important for us because we're representing the customers who will be using the canal over the coming years. So once again, I'd like to thank you. Thank you very much. نشكر السيد سكرتير العام للمنظمة الدولية، ونكرر إن إحنا عملنا وبارقنا وتعبنا وصنعنا تاريخ كمصريين لخدمة العالم كله، وإن إحنا قدرنا نكون أوفياء بالعهد والوعد للشعب المصري العظيم. وإن شاء الله السادس من أغسطس هنعلن بدء تشغيل قناة السويس الجديدة، تشغيل عملي. هنبدأ نستقبل جميع أنواع السفن وبأوامر من الرئيس المصري افتتاح السيسي ببدء تشغيل قناة السويس الجديدة، ومنذ لحظة بدء التشغيل حتى أمد الدهر إن شاء الله ستظل قناة السويس الجديدة تعمل، وستظل رمزا لجدارة وقدرة المصريين على التحدي والإنجاز. بشكركم شكرا جزيلا. والآن نبدأ وقاع المؤتمر الصحفي بحضور معالي الفريق نواب مبيش والسيد بيتر هنجلف سكرتير عام غرفة الملاحة الدولية. برجاء التقدم للميكروفون. في عندنا ميكروفون في الطرقة هنا وميكروفون الناحية الثانية، وهنبتدي واحد من هنا وواحد من هنا. اتفضلوا. عمرو المديني ممثل الإذاعة في السويس. سيادة الفريق، أنا كنت أحب أوجه سؤال لسيادتك وأيضا للسيد بيتر. بالنسبة للسيد بيتر، انطباعه بعد ما مر في القناة لمدة ساعة ونصف تقريبا كانت زيارة وجولة بحرية مهمة جدا. تفقد كل المواقع أعتقد الخاصة بقناة السويس الجديدة رد فعله وانطباعه عن هذا الموقع الملاحي. السؤال لحضرتك، هل بعد هذه الجولة هل ممكن تعديل تصنيف مصر بالنسبة للقنوات والممرات الملاحية العالمية بعد إضافة هذا الممر اللي هو بطول 72 كيلو متر؟ Well, thank you for the question. As I've already said, this is a very important visit for us, and we've had the opportunity to see this work completed. The impression that we're taking away is one of wonder at the fact that this has been completed so quickly, and that this is adding an enormous capability to the canal. The fact that the efficiency of the canal is being increased
means that more ships will be able to use the canal, and most importantly for us, the time that ships are taking to go through the canal is being reduced. So the overall impression is that I need to congratulate the SCA, the chairman, and Egypt for completing this amazing achievement. شكرا جزيلا. الجزء الثاني بالنسبه لرفع تصنيف قناه السويس، طبعا هو ارتفع تصنيف قناه السويس انك حققت معجزه في وقت قياسي. العامل المصري اثبت جدارته انه عامل كفء وقادر على الانجاز. في نفس الوقت انت بقيت اسرع قناه واكثر قناه قادره على استقبال السفن العملاقه، وبقى عندك امن ملاحي لا يعتمد على وان ليج فقط، ولكن لو حصل حاجه ممكن تنمي على الليج الثاني، وتخدم العالم كله، تتعامل مع الاجيال المستقبليه من بناء السفن. طبعا يرتفع تصنيف قناه السويس، واحنا كلنا فخر ان يرتفع تصنيف قناه السويس. زياده معدلات السفن حضرتك اشرت ان 2023 هنصل باذن الله 7. حضرتك بعد ما تخلص في جدول هنا كل سنه عدد السفن هيكون كام والحدود هتكون كام تقديري، والربحيه هتكون كام ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مستشار صلاح عبد الحميد، تنميه اساسيه الاتحاد الاوروبي. كنا بنقدم قبل اي شيء بسم الله الرحمن الرحيم رجال سبقوا ما عهد الله عليه. بنقدم تقديم الشكر والاحترام والتقدير لسياده الفريق، لسياده الرئيس عبد الفتاح السيسي وفريق العمل القائم بهيئه قناه السويس والهيئه الهندسيه بقواتنا المسلحه، سياده اللواء كامل الوزيري على هذا المجهود الضخم وهذا المجهود الجبار والمشروع القومي اللي انجح في خلال فتره زمنيه سنه واحده. بنقدم الشكر والتقدير لهذا العمل الجليل، واعتقد ان السفراء الاتحاد الاوروبي كان في 20 اكتوبر 2014 زاروا قناه السويس في بدايه المشروع ولم يعتقدوا واكدوا ان لا يمكن اكمال هذا المشروع في فتره زمنيه في سنه واحده، والان اثبت لهم ان مصر قادره ومصر الهويه المصريه قادره على انشاء كل مشروع قومي. وانا بطالب ان كل مشروع قومي يقام في جمهوريه مصر العربيه لابد ان يكون هناك اكتتاب عام من المصريين حتى تكون تمويل مصري ومشاركه مصريه واراده مصريه. شكر لكل هيئه قناه السويس والهيئه الهندسيه للقوات المسلحه، والشكر والتقدير للرئيس عبد الفتاح السيسي. اشكرك شكرا جزيلا، بس ما تنساش الشعب المصري. وشكرا للشعب المصري. محمد عبد الصبور، قطاع الاخبار التلفزيون المصري، التهنئه للشعب المصري لسياده الفريق مهاب السيد على راس القياده السياسيه سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي. سؤال سياده الفريق، وانا كنت مرافق للجنه الملاحه الدوليه في واقع الامر اشادوا بما تحقق وكانوا في حاله انبهار شديد لهذا المستوى المتميز، ولكن السؤال كيف يمكن البناء، كيف يمكن الاستفاده من هذه الزياره، خاصه ونحن نعلم ان يعني هذه اللجنه تتحكم فيما يقرب من 90% من حركه الملاحه الدوليه، لديها ايضا علاقات قويه بشركات التامين العالميه، واذا ما ارتبطنا بهذه الشركات بالطبع سيكون هناك عامل ايجابي للتامين في مشروع القناه الحاليه، فكيف يمكن الاستفاده سياده الفريق من هذه الزياره الهامه؟ الزياره دي كانت مهمه بالنسبه لنا جدا، لان دي رساله عبر اللجنه ان احنا نجحنا وان القناه امنه، وهم شافوا خرائط وشافوا الاصدارات وشافوا قواعد الملاحه وشافوا العلامات المنحيه. الناس دي بتطمن، وهي بتنقل هذه الطمأنه الى كل التوكيلات الملاحيه في العالم. اللجنه دي لجنه عادله ولجنه يعني ذات خبرات عاليه جدا، جم وشافوا بعينهم، واعتقد الانطباع ان هم اطمأنوا على قناه السويس الجديده والملاحه في قناه السويس الجديده. هذا الاطمئنان بينتقل الى جميع التوكيلات
الملاحيه والخطوط الملاحيه. فانا بشكرهم لان احنا كنا محتاجين ان احنا نرسل هذه الرساله الى خطوط وتوكيلات الملاحيه. First of all, I would like to thank the Swiss Canal Authority and Admiral Manish. أولاً أنا أشكر رعاية قناة السويس وسيادة الفريق مانيش. Second time, I enjoy your hospitality. Please, what's the total cost of the new Suez Canal? That's one question. And the second is, it's going to be capable of to accommodate post-Panamax ships. السؤال الأول التكلفة الكلية لقناة السويس الجديدة، والسؤال الثاني هل قناة السويس تتصور الباناماكس سفن من نوع باناماكس؟ اوكي. السؤال الأول التكلفة التقديرية عندما حسبت كانت 4 مليار دولار، وفي 4 مليار دولار تاني للأنفاق انها هتمر تحت قناة السويس، لان هنعمل 6 أنفاق، 3 في بورسعيد و3 في الإسماعيلية، 2 سيارات واحد سكة حديد في الإسماعيلية و2 سيارات واحد سكة حديد في بورسعيد. تكلفتهم برضه 4 مليار، لكن قناة السويس الجديدة تكلفتها 4 مليار، واحنا الحمد لله يعني الشعب المصري مولنا، لكن لغاية دلوقتي ما عدناش التكلفة، بالعكس أقل من التكلفة. وحاليا بيتم بقى جمع جميع يعني الالتزامات المالية، ويعني كل حاجة تمت بنجمعها عشان بالآخر هنعلن تكلفة قناة السويس الجديدة كام على العالم. بس دلوقتي احنا في المراحل النهائية من الاستلام، وبنستلم بكل دقة من التحالفات اللي موجودة، وبنعمل تخارج بيننا وبينهم. أول ما نخلص هذا التخارج هنعلن تكلفة قناة السويس الجديدة. بالنسبة لعبور السفن، احنا هنبقى قادرين على عبور سفن حتى 66 قدم، 66 قدم مهما كانت أنواعها، وبطول لغاية 400 متر وبعرض لغاية 59 متر. هنكون قادرين مع التعامل مع أحجام هذه السفن. أنا هبة حبيب من واشنطن بوست. شكرا برضو للهيئة على استقبالنا النهارده. أنا كان عندي سؤالين. الأول سؤال حضرتك إيه العائد المالي المتوقع للسنة الجاية للقناة الجديدة؟ والسؤال الثاني هو حضرتك المفروض إن على 2023 العائد المادي من القناة هيبقى 13 مليار دولار. المؤشرات الاقتصادية للوصول للرقم دي جت منين بالظبط؟ جت من حسابات تقديرية بتقوم بيها الوحدة الاقتصادية في هيئة قناة السويس، تتنبأ طبقا لنمو في حجم التجارة العالمية، خاصة التجارة ما بين الصين والهند وجنوب شرق آسيا إلى أوروبا وإلى الساحل الشرقي للولايات المتحدة الأمريكية. واحنا عندنا وحده اقتصاديه كفءه جدا، ودي بتحسب رسوم العبور كل سنه وبتحسبها بكل دقه، وهي عامله جدول مستقبلي لكل سنه متوقع النمو في حجم التجاره قد ايه، ومعدل المرور في قناه السويس قد ايه، والدخل وعائدات قناه السويس قد ايه، سواء من المرور او من المارين سيرفيس. الحمد لله الكلام ده كله موجود ومحسوب، وكل ده كان من غير مشروع التنميه في منطقه قناه السويس. مشروع التنميه في منطقه قناه السويس قايم على الشبك، قايم على 6 مواني ومنطقتين صناعيتين. ده هيزود عدد السفن، لان هتستوردي مواد خام وتصدري منتج من هذه المناطق، فبالتالي هيزيد الدخل وهيبقى اكتر ان شاء الله في 2023 من ال 13.4 مليار دولار. فانا بطمن حضرتك كل الكلام ده محسوب سنه بسنه، واللي حاسبينه ناس اقتصاديين على اعلى مستوى. حضرتك لسه ما جاوبتش على سؤال على العائد المالي السنه الجايه المتوقع. تعالي حضرتك خدي بقى الجدول، انا مش شايف الجدول لكن هتقدري تشوفي كل سنه
العائد المادي بتاعها كام، وارجو ان الوحده الاقتصاديه تديهم صوره من الجدول. اتفضل. شكرا. سيدي نبيل من البي بي سي، كانت هناك تقارير تتحدث عن حفر ممر جديد بالقرب من قناة السويس يتيح للسفن الدخول والخروج من ميناء شرق بورسعيد. التقارير قالت ان الطول حوالي 9.5 كيلومتر والعمق حوالي 18.5 كيلومتر. انا بسال ما مدى صحه التقارير دي وايه الهدف من حفر هذا الممر الجديد عقب انتهاء من حفر قناه السويس الجديد؟ لا ده ما ملوش علاقه، حضرتك دي مينا غير القناه. تمام؟ هناك اتفاقيه ما بين شركه ميرسك والحكومه المصريه ان الحكومه تنفذ قناه جانبيه. ليه قناه جانبيه؟ علشان السفن اللي جايه من البحر المفتوح ما تمشيش في الرود بتاع القناه، تخش للمينا مباشره عشان تختصر الزمن. حصل تعثر لان في جزء على ميرسك وجزء علينا. الحمد لله احنا قعدنا مع شركه ميرسك حلينا المشاكل. احنا هنحفر القناه ومصر بتلتزم بتعهداتها وهم هيشاركوا في حفر القناه. وفي نفس الوقت هناك ارض كانت مجاوره للرصيف تيرمينال 2 بتاع ميرسك كانت يعني تحت مش امرت تحت وصايه ميرسك، هتتنازل عنها وهتعود هذه الارض للدوله المصريه عشان تعمل عليها ان شاء الله رصيف بحري باذن الله تعالى. المنفعه متبادله، المصلحه متبادله، لكن احنا بننتهز فرصه كراكات موجوده عندنا وكراكات عملاقه ان شاء الله طبقا للتكليفات هنبدا في حفر قناه جانبيه. مصر يعني هتحقق الالتزام بتاعها في عقد المشاركه مع ميرسك ان شاء الله. متى يتوقع ان يبدا الحفر والى متى سيستمر؟ اول ما اخلص الافتتاح الكراكتين اللي هيحفروا واقفين، اول ما اخلص الافتتاح بس هنبدا ان شاء الله. قناة السويس بتساهم بنسبة 10% من التجارة العالمية. سؤال مستر بيتر، بعد شق قناة جديدة ما توقعات سيادتكم على نسبة الزيادة في التجارة العالمية من 10% إلى أي زيادة توقعات؟ والسؤال الثاني في إطار تقييم المشروع after the new ships, the number of the ships. Well, I think there are two factors which will affect the number of ships using the canal. One is the increased capacity of the canal in terms of the size of the ships that can go through. And the other factor is the efficiency in that more ships will be able to go through on a daily basis. والحقيقة الثانية فيما يتعلق بكفاءة السفن الصغيرة التي تعبر. So these aspects will make the canal attractive to users in the future. هناك أوجه عديدة لجذب السفن لاستخدام القناة. So one can expect that there will be a growth which will be comparable at least to the growth in world trade. ومن ثم لا يمكننا أن نتنبأ بمقدار النمو الذي يقارن بالنمو العالمي. في إطار تقييم قناة جديدة، ماذا ترى سيادتكم تأثير القناة الجديدة على الطرق المنافسة زي بنما والطرق الجديدة زي طريق الأسرة؟ شوفي احنا بنما لما اشتغلت ما فكرتش الا في بنما. تمام؟ احنا الحمد لله احنا عاملين دراسه لتاثير القناه ونتابع القنوات البديله بكل دقه وكل يوم. كل بلد بنحقق انه يطور نفسه. احنا لا نعترض، لما نطور نفسنا لا يعترض احد. احنا في كومبيتيشن از كومبيتيشن. تمام؟ منافسه شريفه. واحنا ان شاء الله سوف نتفوق على جميع القنوات العالميه باذن الله تعالى. هنبقى اسرع طريق للمرور واقصر طريق للمرور ان شاء الله. دكتور احمد حسن، مسائيه.
اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اولا الف مبروك النهارده كان يوم رائع بنشكر سيادتك عليه. متى يبدا مشروع تنميه منطقه قناه السويس؟ يوم 7/8. متى يبدا مشروع تنميه قناه السويس؟ يوم 7/8. وما هي المشروعات المقترحه؟ ومتى تبدا مشروع الانتاج السمكي في المزارع؟ الانتاج السمكي يوم 6/8 مع الافتتاح هنعلن عن انتاج المزارع السمكيه او المشروع القومي للاستزراع السمكي لقناه السويس. بالنسبه لاوامر سياده الرئيس من يوم 7/8 هنبدا فعليا في مشروع التنميه بمنطقه قناه السويس. هذا المشروع بيعتمد على انشاء مناطق صناعيه ولوجستيه في الظهير الجغرافي للموانئ، واحنا بنبدا بشرق بورسعيد، وان شاء الله هيبقى في تعديل في ارصفه ميناء شرق بورسعيد وربطها بالمناطق الصناعيه واللوجستيه. فانت هتبقى تشتغل في الارصفه وتشتغل في المناطق الصناعيه واللوجستيه. المناطق الصناعيه واللوجستيه عشان تشتغل فيها صح لازم تعمل لها الانفراستراكشرز بتاعتها صح. هناك اقبال كبير من المستثمرين، واحنا ان شاء الله سوف نبدا ان شاء الله بمطورات صناعيه في شرق بورسعيد. في نفس الوقت انتهينا من الرسومات الهندسيه لتطوير الارصفه على مراحل في ميناء شرق بورسعيد بالتعاون مع الهيئه الهندسيه للقوات المسلحه ودار الهندسه. انا بطمن حضرتك اوامر سياده الرئيس ان احنا من يوم 7/8 نبدا العمل على الواقع وعلى الارض في مشروع التنميه في منطقه قناه السويس باذن الله. شكرا. محمد سعد، برنامج الجديدة. سيادة الفريق، ما هي أهم المشاريع التي ستقام على حافة القناة؟ وهل هناك دول تقدمت لإنشاء مشاريع واستثمارات عالمية على القناة؟ وما هي هذه الدول؟ طبعا هي في مناطق صناعيه ولوجستيه هتبقى على ضفه القناه. المشروع قايم على 6 موانئ، 3 في البحر الابيض و3 في البحر الاحمر. في الشمال شرق بورسعيد وغرب بورسعيد وميناء العريش، في الجنوب ميناء السخنه عين السخنه وميناء القادريه وميناء الطور. ما بينهم منطقتين صناعيتين، منطقه شمال غرب خليج السويس في الجنوب ووادي تكنولوجيا في شرق الاسماعيليه، وما بينهم قناه السويس. كل دول ان شاء الله هيجمعوا في كيان اقتصادي واحد قائم على فكر القيمه او صناعه القيمه المضافه والتوزيع اللوجستي. بنبدا المشروع بشكل بورسعيد بناء على مخطط عام مدروس على اكمل وجه من اطار الهندسه وبالتعاون مع الهيئه الهندسيه زي ما قلت لحضرتك و هيئه قناه السويس. لكن اللي عايز اقول لك ان في يعني سيل من المستثمرين اللي يبغي الاستثمار، لان درجه الثقه في مصر وفي القياده السياسيه المصريه درجه ثقه عاليه جدا. درجه الثقه في قدره المصريين على التحدي والاعجاز والانجاز بانت في حفر قناه السويس الجديده. مصر ان شاء الله بعقليه مفتوحه هتتعامل مع الاستثمار بقوانين استثمار مرنه باذن الله تعالى، تحقق للمستثمر النجاح في الاستثمار وتحقق للدوله الاستفاده من هذا الاستثمار، وان شاء الله نرفع مستوى العماله الفنيه ونرفع مستوى تدريب العماله الفنيه. الموضوع كله متكامل، الموضوع مش انا بس، انا ومستثمر. فاحنا حددنا انواع صناعات ان شاء الله هنبدا بيها، بس مش هنعلنها غير لما نعلنها على القياده السياسيه، ودي فرص عمل هتتفتح للشباب مع بدايه تنفيذ المشروع باذن الله تعالى. وقد نعتمد في الاول على البنيه التحتيه اللي موجوده، وبعد كده هيبقى في بنيه تحتيه لكل منطقه صناعيه ومنطقه لوجستيه ان شاء الله. اشكرك يا فندم. السؤال الثاني للسيد بيتر. يعني بدايه خلينا نرحب بيك في مصر. كيف ترى هذا المشروع وإنجاز هذا المشروع وإنجاز هذا الشعب المصري لهذا المشروع في هذا الوقت القياسي؟ وما توقعاتك المستقبلية لهذا المشروع في خدمة العالم كله؟
he welcomes you to Egypt, sir, and he would like to ask you what's your impression about what you have seen today, and how you think about this great Egyptian people who created such miracle in such record time. And second question, what your expectation about the growth of the world trade? Well, thank you very much for your welcome to Egypt. I think what Egypt has delivered in this project is world-beating. It is a remarkable project. I think the question was about world trade. Yes, world trade. Well, so we anticipate that world trade will grow roughly by about 3% year on year. You have to bear in mind that shipping delivers 90% of world trade. ويجب أن تضع في حسبانك أن الملاحة تستوعب حوالي 90% من التجارة العالمية. And so therefore you can see that the role of shipping is simply irreplaceable. ومن ثم تستطيع أن ترى أن دور الملاحة أمر لا يستغنى عنه. So we're looking forward to sustained growth into the future. ومن ثم نتطلع أيضا إلى النمو في هذا القطاع. شكرا. جريدة مصر والعالم. سؤال لفريق منيش، محتاجة من حضرتك شرح تكلفة القناة التي سيتم تكليفها في ميناء شرق السويس، وهل ستكون التكلفة على المشغلين ولا على الدولة؟ لا، هو في جزئية على المشغلين وجزئية على الدولة طبقا لاتفاقية موقعة، واحنا هنلتزم بتنفيذ الجزء الخاص على الدولة، وتفهمنا مع المشغلين على الجزء بتاعهم. لكن القناة هنشيل حوالي 17 مليون متر مكعب من الرمال المشبعة بالمياه، ولو قارنت 17 مليون متر مكعب دول ب 260 مليون متر مكعب اللي احنا شلناهم في القناة الجديدة، هتلاقي انها كمية تتضاعف قدام الكمية اللي شلناها، لكن السعر هيختلف لان احنا بنستغل وجود الكراكات وما ينفعش موبيلايزيشن لشركات التكريك، واحنا دلوقتي في ممارسه في الاسعار مع شركات التكريك المرشحه لتنفيذ هذا العمل، فالتكلفه هتكون اقل كثير من قناه السويس الجديده. كان في بيوت كتيره مفتوحه في انتظار السفن، الانشاء اللي كانت موجوده عندنا في السويس، فالبيوت ديت كلهم بيشتكوا ان هي هتتقفل الايام ديت ومفيش، فهل في تعويض من هيئه قناه السويس او عمل بديل لاصحاب الانشاء؟ احنا اولا مش بنقفل بيوت حد. طبعا يا فندم انا متاكده. وانت عارفه ايام معينه احنا كنا بنطلع لها رواتب وتعويضات. احنا دول شعبنا واهلنا مش هنتاخر عنهم خالص. هيئه قناه السويس ليها دور مجتمعي نحو شعوب مدن القناه، ولن نتاخر عن انسان مصر، لكن ان شاء الله مع زياده الحركه الناس دي هتنتعش، لكن اي واحد هنحس ان هو تضرر هنعوضه باذن الله. هم فعلا يا فندم تضرروا. هيتعوضوا، وانا دايما النهارده احكيهم لان هم فعلا والله كلموني كتير ان هم منتظرين من حضرتك دلوقتي رد ليهم، هل في تعويض، هل في عمل بديل ليهم ولا كده؟ ان شاء الله هنخلق لهم فرص عمل في مشروع برضه التنميه، وفي نفس الوقت لو في اي حد يتصل بينا يتصل عن طريق قاعده السويس البحريه، وهي بتجمع طلبات الناس دي، وزي ما بقول لك دول شعبنا واهلنا ولن نتاخر عنهم ان شاء الله. وعدت توفيق المهم. شكرا. احمد فاروق، الاذاعه المصريه. عايز اسال مستر بيتر بعد اقرار غرفه الملاحه الدوليه بمواصفات المجرى الملاحي الجديد، دلوقتي المجرى الملاحي الجديد لقناه السويس، ما هو الدور الذي يمكن ان تقوم به غرفه الملاحه الدوليه للترويج وجذب الخطوط الملاحيه والشركات الملاحيه لقناه السويس؟ واسال سياده الفريق مهاب
بالتاكيد هناك تطوير لخطه الترويج والتسويق لجذب خطوط ملاحيه ايضا بالنسبه للمكاتب الخارجيه لهيئه قناه السويس في دول العالم. شكرا. انا بس عايز اكد لك المنظمه لا تؤرج، لا تروج لحاجه معينه. المنظمه بيشاهد على صلاحيه القناه للملاحه العالميه، لكن احنا المفروض نسوق ونروج للخطوط الملاحيه. ويمكن انا كنت في كلمتي بروج وادعو الخطوط الملاحيه للمرور في قناه السويس. احنا يكفينا فخرا ان هم جم زارونا وشاهدوا ان قناه السويس مجهزه ملاحيا لمرور السفن، والشهاده دي هي اكبر ترويج للملاحه في قناه السويس. Thanks for Winters. I have a question for Mr. Peter. Given the attack about 2 weeks ago on the Egyptian naval vessel and with the fighting going on in Yemen, we're wondering if the cost of insuring shipments going through the Suez Canal is going to be reassessed, or if it's increasing at the moment, and if this is going to affect the trade going through the canal and projections. Thank you. Well, thank you for the question. I can't comment because I don't know intimately what is happening to insurance rates, so I'd rather leave the question. I think we have two revolutions. The 25th Geneva. The country, okay, and our our budget from this income about 9.2% for the Suez Canal, for the maintenance and for the من أجل عملية الصيانة ومن أجل التشغيل وكل شيء. My question is, how will the revenue generated by the new canal be distributed? يسأل كيف يتم توزيع دخل قناة السويس. This the income for the country, okay, and our yes. First of all, thank you very much for being here. شكرا. And this is a special report. وهذا عمل رائع قد قمت به، وأعتقد أن هذه المعلومات سوف يتم نقلها عبر الشرق الأوسط كذلك. السؤال هو: ما هي استراتيجياتكم فيما يتعلق بالتواصل لاجتذاب المستثمرين للمشروعات المستقبلية في قناة السويس ومنطقة قناة السويس؟ يجب أن يكون لدينا مخطط عام جيد يتضمن كل المشروعات، وكذلك يجب أن يكون لدينا مرونة نقدمها للمستثمر. يجب أن يكون لدينا كذلك في مصر عمال مؤهلين فنيين مدربين. يجب كذلك علينا أن نؤمن كل المنطقة من أجل المستثمرين، ولذلك أنا أدعو كل المستثمرين أن يأتوا وأن يقوموا بالاستثمار في مصر، فمصر آمنة للغاية، ونحن موقع مثالي في العالم، ونحن مستعدون للاستثمار خلال الأشهر القادمة. شكرا.